السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي. انا من زمان كان عندي واحد الحلم نشارك مع الناس قصص ومواضيع من القلب، قصص قريبة لينا كاملين، قصص كتفرح وكتحسن، ولكن الاهم كتخلينا نفكروا في راسنا وفي الحياة. القناة ديالي سميتها من القلب للقلب، حيت الهدف ديالي هو نوصل كلام من القلب ديالي للقلب ديالكم. يمكن تكون قصص واقعية عاشها شي واحد فينا، ويمكن تكون تجارب صعيبة ولكن تعلمنا منها بزاف، ويمكن تكون حتى لحظات بسيطة ولكن فيها معنى كبير. أنا مؤمنة بأن كل واحد فينا عنده حكاية، وكل واحد فينا عنده أسرار مخبية، ذكريات اللي كتضحك وذكريات اللي كتبكي. غادي نحاول نجيب هاد القصص ونعطيها لكم بأسلوب بسيط. غادي نهضر على الحب، على الفقدان، الأمل، الغدر، وحتى الأحلام اللي ما قدرناش نوصلوا ليها. هاد القناة ماشي غير باش نتفرجوا وندوزوا الوقت، ولكن حتى باش نحسوا اننا ماشي بوحدنا في هاد الطريق، حيت شي مرات كتحس براسك بوحدك، ولكن من كتسمع قصة بحال قصتك كتقول ايه حتى انا مريت من نفس الحاجة. وهنا كيبان المعنى الحقيقي ديال المشاركة. في الفيديوهات الجايين غادي نجيب قصص طويلة بالدارجة، قصص تقدر تسمعها في الليل قبل ما تنعس، ولا حتى انت مسافر، ولا في الطوبيس، ولا حتى وانت كتشرب قهوتك بوحدك. غادي يكونوا قصص حزينة ولكن فيهم امل، قصص صعيبة ولكن فيهم عبرة، وغادي نحاول نخلي كل قصة توصلكم بحال رسالة خاصة. الموسيقى اللي غادي ترافق هاد القصص غادي تكون هادئة باش تقدر تدخل لأعماق القصة، والصوت ديالي غادي يكون بسيط وهادئ، حيت الهدف ماشي نغوت ولا نتصنع، الهدف هو نوصل لإحساس كيف ما هو. أنا ما كندعيش أنني كاتبة كبيرة ولا راوية محترفة، ولكن كنآمن بأن الكلمة اللي خارجة من القلب كتوصل للقلب. ومن اليوم غادي نبدأ معكم هاد الرسالة الجديدة، رحلة ديال الكلام الصادق والقصص اللي فيها لمسة من حياتنا اليومية. نتمنى منكم تدعموا القناة بالاشتراك والتعليقات ديالكم باش نعرف الآراء ديالكم وشنو المواضيع اللي حابين نشاركها معكم. هذه غير البداية، والباقي إن شاء الله غادي يكون أجمل وأعمق. مرحبا بكم في من القلب للقلب، ومرحبا بأي واحد كيبغي يسمع كلمة دافية في وسط هاد العالم.